حدث في مثل هذا اليوم من العام 1968 استشهاد القائد الفلسطيني عبد الفتاح عيسى حمود عضو اللجنة المركزية لحركة فتح. في مثل هذا اليوم من العام 1982 عشرات المستوطنين يقتحمون المسجد الأقصى ويعتدون على حراسه. حدث في مثل هذا اليوم من العام 2004 استشهاد مسن بعد دهسه من قبل مستوطن برام الله. حدث في مثل هذا اليوم من العام 2004 حدوث تفجيرات انتحارية في كربلاء بالعراق تؤدي بحياة 220 شخصاً. حدث في مثل هذا اليوم من العام 1992 الإعلان عن انضمام 10 دول جديدة إلى الأمم المتحدة. حدث في مثل هذا اليوم من العام 1988 الأمم المتحدة تدين أمريكا بعد قرارها إغلاق مكتب منظمة التحرير بنيويورك. حدث في مثل هذا اليوم من العام 1986 اغتيال رئيس بلدية نابلس ظافر المصري على يد مسلحين. حدث في مثل هذا اليوم من العام 1966 إقلاع أول رحلة تجريبية لطائرة كونكورد. حدث في مثل هذا اليوم من العام 1977 إعلان قيام سلطة الشعب في ليبيا. حدث في مثل هذا اليوم من العام 1807 بريطانيا تمنع تجارة الرقيق بين أمريكا وأفريقيا. في مثل هذا اليوم من العام 1941 الجيش الألماني يحتل بلغاريا بعد انضمامها لدول المحور. حدث في مثل هذا اليوم من العام 1956 فرنسا تعترف باستقلال المغرب.